السلام عليكم خوتي احبابي. اليوم نقول لكم صلوا على النبي محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اليوم جيت لكم بموضوع جديد وهو موضوع على السب. لا تسبوا الله، الله خالق السماوات والارض. الله لا تسبوا الله، الله اكبر، لا اله الا الله. الله فوق كل شيء وخالق كل شيء. لا تسبوا الله. اللي يسب الله تعالى في الحق كفر، في الحق كفر. كون جات عندنا احنا حق، فهمتوني، يسجن يدخل السجن، يدخل السجن يسب الله تعالى. واللي يسب الله تعالى خرج من مله الله تعالى، خرج من الاسلام، خرج من الدين. يعود يستغفر من جديد، ويعد يتوضا ويدوش يغتسل من جديد، ويستغفر من جديد، ويصلي من جديد، ويتوب من جديد. اللي يسب الله تعالى. الله اكبر، الله اكبر، ولا اله الا الله، والله اكبر ولله الحمد. الله فوق كل شيء. وصوا ولادكم، وصوا اهلكم، جيرانكم، الناس. ما تخافش من الانسان يسب الله تعالى. الله فوق كل شيء، فهمتوني، تؤجر عليها. اللي يسب الله تعالى مهما تكون صفتك، مهما غلطت الله، فهمتوني. شاركوا معنا هذا الموضوع، بارطاجوه، دعمونا. اصحاب التوعيه، اصحاب الدين، اصحاب الحديث، ادخلوا معنا، ديروا لنا كلام في خاطر الله تعالى. من يحب الله تعالى يتفاءل في خاطر الله تعالى فوق كل شيء. ومن اذى ومن لحق ان شاء الله يا رب العالمين يجازيها الله تعالى بما يفعل، فهمتني. والله لا تدري عليه خافيه. الله يعلم بكل شيء ما فوق الارض وتحت الارض، فهمتني. ولا تسبوا الله تعالى، فهمتني، ولا تستهزئ بامور الله تعالى. حتى تسمع انسان يتكلم الله تعالى استهزاء مهما تكون من كلام ولا حاجه، استهزاء. واهل الدين واهل الفقه متكلمين عليها هذه، فهمتني. الله لا خد شيء تسمع الله مرمو تحبس عند الكفره وجمع. قال لك تسمع الله اكبر جنازه يوقفوا يحبسوا يستعدوا لخاطر كلمه الله اكبر. واحنا عندنا كان يستهزئ بكلمه الله اكبر، يستهزئ بالدين وبالقران وبالكتاب وبالسنه ويسب الله تعالى، فهمتوني. ثقوا يا مسلمين والرجوع الى الله تعالى، خاصه السب والشتم في الشوارع، في الديار، في البيوت، في كل مكان. راجعوا انفسكم، وشكرا لكم، والتوعيه من جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.